بتحبي تغني؟ بحب اغني بس اكيد مش هغني النهارده. لا انا ما قلتكيش غني النهارده، انا بقول لك انت بتحبي تغني. بحب بس بغني قوي، بحب اغني قوي، الغنى احلى حاجه في الدنيا. طب ما تغني يا لقاء. لا ما انا مش عايزه محضره. يعني بتغني ايه؟ طب بتغني ايه في العادي وانت في البيت كده؟ مش تمشي تدندني يعني؟ بغني مثلا فيروز، بغني مروان خوري. امبارح كنت حاضره الحفله، كنت الله. طب مروان خوري بقى اي حاجه والله، يعني اي غنوة. انا وانتي لوحدنا بقى عشان يعني مش اي حاجه للناس وبعض. عشان نقفل بيها الحلقه والله. لا المره بلاش فيروز، مش هقول غني فيروز دي صعبه، غني حاجه تانية. اي حاجه. انا لو غنيت وحش هتبقى حاجه. لا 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 كده دندني. اداء اداء. طيب مش عارفه. طب قولي لي ايه مروان خوري؟ مش لا دواير مثلا، ما اعرفش. بتحبي ايه؟ انا بحب كل مره كل القصايد اي حاجه. طب انا بحب الاغنيه دي، هقولها يا رب بس اقولها منطبقه صح. مغرم، يلا. مغرم مغرم يا ليل يا عين، ليل ليل يا عيني يا ليل يا ليل. مغرم مغرم انا بيك على طول، وانا صابر وصبري في هوايا دليل. ليل ورا ليل ولا دقت النوم، شوق وغرام لا عتاب ولا لوم. داري انا داري حيرتي ومراري، وانت ولا داري يا ليل يا عين يا ليل يا عين. مغرم مغرم يا ليل يا عين، ليل ليل يا عيني يا ليل يا عين. الله. لا بجد صوتك حلو، يعني انا سمعتك كتير بس انا المره دي صوتك حلو. الغنوه دي صعبه، دي انا بحبها حب غير طبيعي. يعني بجد صوتك حلو حبيبتي، ربنا يخليك. هتغني بقى؟ هغني بقى في عمل فني. في عمل فني بس مش هتعملي لنا سنجل مثلا او كده؟ انا عامله سنجل بس هصورها يعني، بس هي حاجه لطيفه وبريئه كده يعني. بس انا بحب اكتر اغني على مسرح، اغني في مسرحيه، في عمل فني. حتى وانت داخله المسلسل بتاع حته من القمر، وانت داخله بتغني كده، كنت يعني كم البهجه اللي انت عاملاها كانت حلوه. الغنى احلى حاجه في الموسيقى، احلى حاجه في الدنيا. ده حقيقي. لو بتكلمي في احلى حاجه عندي انا في الدنيا الموسيقى. بتحبي تسمعي مين؟ فيروز. بحب اسمع جوليا. جوليا بطرس. جوليا بطرس بحب طبعا. اسمع انت بتقولي لي هو مروان خوري. مروان خوري. انت اختياراتك امبارح حضرت الحفله تحفه. انا فجاه لقيت صحابي بيصوروني من بعيد وانا مش واخده بالي، وانا بقى عارفه منتهى الاندماج. رهيب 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 فعلا يعني. ناس كتير قوي بحب انا، علشان قعدت بره فتره فبحب اكتر اسمع اللبناني والحاجات دي. بس طبعا بحب الست ام كلثوم والست نجات وعبد الحليم وكل الناس دي، كلها ناس عباقره يعني. يعني بجد مكتشفاكي انا لقاء. حبيبتي بجد مكتشفاكي.